يوم التمريض الخليجي طبعا هو هذا يصادف العام الثالث. تم أول احتفال في عام 2010. انبثقت الفكرة من اللجنة الفنية الخليجية للتمريض، وهو احتفال على مستوى جميع الدول العربية، يكون في هناك شعار أو الثيم. وهذا العام قلنا صوت التمريض ينادي أبشري يا بلادي، فاليوم كل دول الخليج تحتفل بهذا اليوم. جاءت الفكرة توافق مع الثاني الهجري، غزوة بدر، حيث صادف هذه الذكرى دور الأخوات المسلمات في مداواة المرضى والجرحى في غزوة بدر، وهي طبعا كانت أول تعتبر ممرضة في العصر الإسلامي، اللي هي رفيدة الأسلمية ونسيبة بنت كعب. وجاءت هذه فكرة الاحتفال مرتبطة بذكرى غزوة بدر.